إلا قلنا على أننا بدينا كنشموا الرائحة ديال الحرب العالمية الثالثة واللي تيرفضها كل إنسان تعيش على الأرض، فغادي نكونوا ما تنكذبوش وغادي نكونوا تنقولوا الحقيقة، لأن الأمر فهو أصبح خطير جدا. وهذا الشيء هذا فهو ما جاش فقط غير من تلقاء أنفسنا، ولكن هذا الشيء هذا مبني على مواقف ومبني على أحداث اللي حاليا توقعوا في العالم. وبالضبط غادي نتكلموا على الجانب الروسي، وملي غنشوفوا على أن الوزير ديال الدفاع الروسي غادي يخرج بواحد التصريح اللي هو باين على انه تهديد مباشر اولا للولايات المتحده الامريكيه والحلفاء ديالها. فاحنا خصنا نتوقعوا على ان هاد النشوب ديال الحرب العالميه الثالثه فهي اصبحت وشيكه واصبحت على الابواب. والامر اللي كنطالبوا على ان كاع الحكومات تاخذ جميع الاجراءات اللازمه، لان هذا الامر هذا فما هو الا حقيقه وعنده واحد الوقت. لان غادي نشوفوا اليوم شي احداث اللي هي وقعت واللي هي فعلا كتدل على ان الحرب العالميه الثالثه فهي ولات على الابواب. وحنا كبشر اللي ابرياء من هذا الشيء اللي كيوقع ما بين السياسات ديال هذه الدول، فاحنا ما غاديش نكونوا ضحيه مره اخرى ديال الحماقات ديال الرؤساء اللي هما تيسيروا الدول اللي هي كتحمل النووي. فاليوم غادي نشوفوا عده نقاط اللي هما في غايه الاهميه، واللي خاصنا اننا دائما نقولوا شنو كاين ونعطيو النقاط والتفاصيل والدقه ديال كل نقطه من هاد النقاط اللي غادي نذكرهم. عندي 5 ديال الاشياء اللي جاي اليوم نتكلم معكم فيها. اولهم وعلى راسهم الكلام اللي غادي يخرج به وزير الدفاع الروسي بامر من فلاديمير بوتين، واللي هو تيهدد دول الغرب. وثانيا غادي نتكلموا على الدعم ديال الاتحاد الاوروبي لاوكرانيا بالتسليح وبالتزويد، وباش انهم يكونوا في واحد الموقف ثابت من اجل الدفاع. وغادي نتكلموا على العقوبه الناريه اللي غادي تخرج بها استراليا في حق روسيا. واخر نقطه غادي نتكلموا عليها واللي هي كتعلق بالمملكه المغربيه الشريفه في حق الدوله الجاره الجنوبيه موريتانيا. فقبل ما نشوفوا هذه التفاصيل كنشكركم دائما جزيل الشكر على التفاعل ديالكم، كما اننا كنذكركم تفاعلوا مع الفيديو بالضغط على زر الاعجاب باش انه ينتشر، ثم الناس اللي كتفرج وما مشتركاش ضغط على زر الاشتراك مع تفعيل خاصيه الجرس. والناس اللي تهمها هذا المحتوى راحنا كنتكلموا كل نهار على شنو واقع حاليا في العالم، باش اننا نكونوا دائما كنوصلوا لكم بالضبط شنو تيوقع مع تحليل النقاط منذ البدايه الى ان شاء الله ان الله سبحانه وتعالى يرفع هذا الابتلاء اللي هو ابتلانا به ديال الحرب. فغادي ندخلوا في التفاصيل وغادي نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وغادي نبداو بالخبر الاول واللي هو كيتعلق بوزير الدفاع الروسي. تعلن وزير الدفاع الروسي سيرجي شويجو اليوم الاثنين ان اسلحه الردع لروسيا ذات القوه النوويه في حاله تاهب مشدد. وعلى وجه التحديد تحدث الوزير عن قوات الصواريخ الاستراتيجية والأسطول الشمالي وأسطول المحيط الهادي وقوات الطيران لمسافات طويلة. وأمر بوتين بهذه الخطوة ردا على تصريحات عدوانية من حلف شمال الأطلسي اللي هو الناتو. وتحدث بوتين في مقطع فيديو كنشروا الكريملين أمس الأحد عن أسلحة الردع، وما كيذكرش صراحة أسلحة نووية. إذن اليوم يوم الاثنين وزير الدفاع الروسي تعلن على انه الاسلحه النوويه فهي اصبحت جاهزه. وهذا الشيء هذا غادي يجي ردا على التصريحات اللي كتخرج بها مجموعه الناتو في حق هذا الهجوم اللي دارته روسيا على اوكرانيا. هنا غادي نحلوا هذه النقطه الاولى واللي هي كتعلق بالتصريح ديال وزير الدفاع. واخا نستنتج على ان روسيا الان واليوم قررت باش انها تقلب الطاوله على امريكا ودول الغرب، وباش ان الموازين ديال القوى العالميه بغات انها بكل بساطه تجرها للصالح ديالها. الامر اللي غادي يعطي لروسيا ثقه كبيره اول حاجه هو الثقه في العتاد العسكري ديالها والثقه في النووي اللي هي كتحمل. عندك اكثر من 6500 اسلحه اللي كتحمل رؤوس نوويه، وامريكا كتجي هي المرتبه الثانيه اللي عندها اكثر من 5490 سلاح اللي هو تحمل رؤوس نوويه. ومن بعد كتجي الصين، ومن بعد كتجي فرنسا، ومن بعد كيجيو الدول اللي هي كتحمل الرؤوس النوويه. فبالتالي روسيا كتشوف على انها عندها تفوق من ناحيه ديال الاسلحه اللي كتحمل الرؤوس النوويه، زائد العتاد العسكري ثم الجيش الروسي. حنا كنعرفوا على ان في الترتيب الدولي وفي الترتيب العالمي فكتجي امريكا هي المتصدره
للقائمه ديال اكبر ديال اقوى جيوش في العالم واللي كتجي من موراها روسيا. ولكن روسيا كتعتمد على هذا السلاح النووي وبغات انها تخلق المفاجاه. والنقطه الثانيه اللي كتخلي على ان روسيا تاخذ الثقه اكثر واللي هو التراجع ديال دول الغرب وعدم الدخول مباشره في مواجهه عسكريه ضد روسيا. وهذا الشيء هذا غادي يجي اولا قبل ما يخرج بوتين بالتصريح اللي غادي يحضر فيه الدول اللي غادي يدخلوا يتصداو للهجوم الروسي، وغادي يزيد ياكدوا حينما غادي يخرج بوتين وغادي يقول على ان غادي يكون الرد ديالنا قاسيا في حاله ما اذا شي طرف من الاطراف دخل مع روسيا في واحد المواجهه عسكريه مباشره. فاذا شنو غادي نستنتجوا؟ غادي نستنتجوا على ان روسيا خدات زمام الامور واقتنعت بانها هي اللي غادي تقدر تسيطر وتتحكم في دول الغرب من ناحيه ديال المواجهه العسكريه على اوكرانيا، وبغات انها تقلب عن اي استفزاز اللي غادي يقدر يجمعها مع امريكا ومع دول الغرب، واللي غادي يزيد يزكي الكلام ديالنا واللي غادي يزيد يعطي لبوتين واللي غادي يزيد يعطي لروسيا والكريملين هات الواجهه وهات المواجهه وهات الثقه باش انها تزيد تكمل في الطريق اللي هي بداته، واللي هما العقوبات اللي دارتهم امريكا ودول الغرب على روسيا. فبالتالي روسيا كتشوف راسها على انها دخلت لواحد المعركه واللي بداتها كتعتمد على القوه وعلى الاسلحه وعلى الجيش. فبالتالي ما يمكنش ليها انها تعاود تفقد السياده ديالها وتهبط الراس، بل ما بقى عليها الا انها تكمل الطريق ديالها في مواجهه عسكريه. هذا كيتسمى انانيه وكيتسمى غباء ديال رئيس دوله اللي هي روسيا، وايضا عدم التمثل بالانسانيه، لانه حينما يقول على ان القصف غادي يكون تستهدف مراكز ديال القوه الاوكرانيه بما فيها المطارات، بما فيها الانظمه اللوجستيكيه، بما فيها الاسلحه، بما فيها التمركز ديال القوات الاوكرانيه، بما فيها هذا الشيء كامل اللي هو كيتعلق بالدفاع على البلد ديالهم. ففي الاخير كنشوفوا على ان القصف اصبح عشوائيا، وتمت تقارير استخباراتيه اللي نشرت على ان هناك العديد من القتلى المدنيين الاوكرانيين واللي تم القصف ديالهم في الاماكن اللي هي مدنيه. فبالتالي هذا الكلام كيخلينا نستنتجوا على ان التصريحات اللي كتخرج بها روسيا على ان غادي تستهدف فقط مراكز القوه الاوكرانيه فهو خطا. فهنا غادي نتاكدوا على ان بوتين ما تهمه لا ناس لا بشريه لا مواطنين ولا هم يحزنون، تهمه انه يدمر العالم، وهذا امر اصبح واضحا وامر اللي هو مرفوض. اذا هنا غادي نقدروا نديروا واحد العمليه ديال توقعات شنو غادي دير امريكا وشنو غادي دير الحلفاء ديالها، او شنو غادي يديروا الحلفاء ديالها. غنشوفوا على ان اول حاجه امريكا والحلفاء ديالهم منذ البدايه كيدعموا اوكرانيا باش بالعتاد العسكري بالاسلحه وبالمال باش انهم يقدروا يواجهوا. فهذه كتعتبر بحد ذاتها مواجهه ودعم واحد الجهه ضد واحد الجهه. فاذا هذه بحد ذاتها مواجهه ولكن غير مباشره. فيعني روسيا فهمت اللعبه وبقات كتوقع على ان امريكا غادي تحاول انها تضعف من القوه الروسيه عاد في الاخير غادي تدخل. لكن الامر هو ليس بهذه السهوله، لان احنا كنعرفوا لان في حاله ما اذا وقع هذا الامر هذا فغنشوفوا حلفاء اللي هما غادي يدخلوا مع روسيا، وهنا غنتكلموا بشكل مباشر على ايران وعلى الصين. وهذا الامر هذا بدينا كنشموا الرائحه ديالو حتى هو. فبالتالي احنا غادي نعرفوا واحد الامر اللي هو جد واضح، ان امريكا ودول الغرب فهما ما يمكنش ليهم كلهم يخافوا قدام روسيا، بالرغم على ان التفوق النووي كيصب لصالح روسيا في حاله ما اذا كانت المواجهه وجها لوجه، ولكن غادي يصب لصالح دول الناتو والحلفاء ديال امريكا في حاله ما اذا كانوا متجمعين. فاذا يا اما غيكون تنازل ديال واحد الطرف من هاد الاطراف واللي غادي تخلى على السياده ديالو واللي غادي تخلى على الكبرياء ديالو، وما كنظنش على ان امريكا ودول الغرب غيديروا هذا الامر هذا، وما كنظنش حتى روسيا انهم غادي يتخلاو على السياده، ولا سيما باش كيتعلق الامر بواحد البدايه واللي كان هو السباق في الغزو اللي هو بوتين روسيا. فاذا غنتوقعوا ان غادي تنوض واحد المشادات وغادي تنوض واحد الاشتباكات وغادي تنوض واحد النقاط ديال الردع اللي هي غادي تعتبرهم امريكا بدايه ديال الحرب العالميه الثالثه اللي غادي تبغي تدخل ليها، ولكن عند الضروره. على الدول، انا تنهضر معكم الاخوان واقعيا، على الدول
يديروا استعدادات لهذا اليوم هذا، لان الامر ولا تيلوح لهذا الشيء هذا. فعلى الدول انهم يديروا استعدادات، لان ملي غادي نشوفوا على ان اسلحه نوويه هي اللي كتستخدم، فالاشعاعات النوويه فهي مضره للبشر. فعلى الدول انها دير احتياطات ديالها، وانها تبني ملاجئ اللي غيكونوا تحت الارض، وعلى انهم يبداو يصنعوا الماسكات وبداو يصنعوا الوقايات اللي غادي يقدروا يستخدموهم على الوجه ديالهم من اجل التنفس، ومن اجل انهم ما يتشوهش ليهم الوجه ديالهم، لان الامر راه خطير. بزاف الناس غادي يقولوا لي هذا الشيء هذا راه ما كاين منه والو. شوف اخويا، شوف اختي، شنو مازال غادي نتسناو؟ شنو مازال غادي نتسناو ملي غنشوفوا على ان بوتين حط اسطول على قدو ديال الاسلحه النوويه على الواجهه، وتيقول لك انهم في حاله استعداد؟ شنو غنتسناو؟ راه نقول له راسو شي حاجه راه غادي يطلقها. كي غيولي العالم، راه الحرب العالميه الاولى بدات بحال هكا، الحرب العالميه الثانيه بدات بحال هكا. فاذا حنا ما بغيناش هذا الشيء نوض، ما بغيناش هذا الشيء يوصل، ما بغيناش على ان البشر والابرياء يمشيو ضحايا، ولكن الاستعداد فهو من واجب ديال كل انسان. لان اساسا شراء الاسلحه اللي هو تم في هذه السنين كامله من بعد الحرب العالميه الثانيه، فكتعتبر بحد ذاته استعداد لهذا اليوم هذا. فبالتالي ما غاديش نعقبوا او نسطروا على واحد الاستعداد ثانوي اللي غادي يجي في واحد الوقت سريع، كبناء ملاجئ وكالاعتماد على واقي الوجه وواقي التنفس. فاذا الامر فهو اصبح خطير. غنشوفوا الخبر الثاني اللي هو كيتعلق بدعم الاتحاد الاوروبي لاوكرانيا ب 500 مليون يورو. تعلن مسؤول السياسه الخارجيه في الاتحاد الاوروبي جوزيف بوريل قبل اجتماع افتراض مرتقب اليوم على ان وزراء دفاع الاتحاد الاوروبي سوف يناقشون خططا لتمويل مشترك بهدف تسليم اسلحه بقيمه 500 مليون يورو لاوكرانيا، كتشمل مجموعه من الاسلحه الدفاعيه لصد القوات الروسيه. كما اكد على ان المعركه شرسه فيما تقاوم كييف الهجمات الروسيه، وشدد على ضروره توفير الذخائر والمعدات والمضادات للدبابات فضلا عن الطائرات وغيرها. فاذا اخواني اخواتي، هذا الشيء هذا كيجي من بعد ما ان روسيا كتعلن ان القوات النوويه ديالها فهي اصبحت في وضعيه هجوميه جاهزه. اذا اخواني اخواتي، غادي نحلوا هذه النقطه هذه وغادي نشوفوا شنو كتعتبر. هذه كتعتبر اضعاف روسيا والدفع بروسيا الى ابعد مدى ممكن في الاخطاء. فبالتالي الامر اللي غادي يخليها انها تبدا هي الحرب الشرسه على الدول ديال الغرب، لان دابا حاليا دول الغرب وامريكا والحلفاء ديالها فهم متوقعين على ان هذه الحرب غتنوض معهم، لان حتى الجانب الروسي كيلوح على هذا الامر هذا. فبالتالي هما تيبغيو على انهم يطيحوا روسيا في الفخ مازال. لان انا كنعتقد وكنشوف من خلال المنظور ديالي على ان الا اجتمعوا هاد الدول كلهم ضد روسيا راه ما غاديش يقدروا انهم هما يخسروا امام روسيا، بالرغم على انها غادي يدخلوا مع الحلفاء ديالها. وما كنظنش على ان الحلفاء ديالها غادي يدخلوا في الوقت اللي غادي تكون روسيا هي اللي كتعرض للغزو وللقصف. غنتوقع على ان الحلفاء غيدخلوا في حاله ما اذا روسيا هي اللي كانت في المركز ديال القصف وديال الهجوم، وغادي تدخل على دول الغرب وعلى الحلفاء، وغادي تقيس دول اوروبيه اللي هما اعضاء في حلف الناتو. وغنشوفوا على ان مني غادي يشوفوا هاد الحلفاء ديال روسيا ان روسيا شدات زمام الامور وبدات هي القصف، فهنا غادي ياخذوا واحد الثقه وغادي يدخلوا حتى هما. ولكن ما غنتوقعش انهم غادي يدخلوا باش يدافعوا على روسيا في الفتره اللي غادي تكون هي كتعرض للقصف. لكن حنا دائما تنقولوا لان ضد هذا الشيء كامل. باش نرجعوا للنقطه ديالنا، هاد القيمه ديال 500 مليون اورو اللي هي غادي يعتمدوا بها على اسلحه من اجل التصدي للهجومات الروسيه. فروسيا في الاخير منين غادي تبغي انها تعلن الحرب على دول الغرب فغادي تعتمد على هاد النقاط كانهم نقاط مهمه ومباشره اللي غادي تخلي روسيا انها تاخذ الجرأه وانها صافي تعلن الحرب على دول الغرب بشكل مباشر، بالرغم على انهم ما هاجموش روسيا بشكل مباشر في مواجهه عسكريه، سواء عن
دفع جنود من هذه الدول، او شفنا اسلحه اللي هي كتضربهم واللي كتغزو روسيا. فلان دابا حاليا جميع الاسلحه اللي حنا كنشوفوهم فهم فقط من اجل الدفاع عن اوكرانيا وعن كييف، لانها في موقف ديال الدفاع. لكن ملي غنشوفوا على ان هذه الاسلحه او الاسلحه الجويه كتوجه باش انها تركز على قصف روسيا، فانا غنشوف على ان روسيا بشكل مباشر غادي تنوض تهاجم الدول. ملي غنشوفوا طائرات امريكيه او طائرات مثلا فرنسيه اللي هما كيضربوا روسيا واللي هي كتستهدف القوات الروسيه في روسيا، فهنا غادي تنوض الحرب وغادي تعتبرها على انهم هما تيهاجموها. اذا هذا امر خطير، وحنا كنشوفوا وكنتوقعوا لان امريكا ودول الغرب فهما حاليا كيتحلوا بالصبر، وعارفين على انهم بمجرد انهم غادي ينطلقوا فالشراره غادي تزيد تندلع وما غاديش تحبس الا بسقوط واحد الطرف من الاطراف. اذا غادي ندوزو نشوفوا النقطه الاخرى اللي هي كتعلق باستراليا. استراليا الاخوان ديالي كتعلن رسميا على انها كتمنع وكتحضر كل من الرئيس فلاديمير بوتين وكل السياسيين الروس باش انهم يدخلوا لاستراليا، وكتحملهم المسؤوليه ديال الحرب اللي واقعه حاليا، وهذه داخله في اطار العقوبات. وهذا دليل كيدل على ان كل شيء ضد روسيا، وعلى ان العالم كامل من غير الحلفاء ديالها ضد ما تقوم به روسيا. وغادي نشوفوا الخبر الاخير باش نساليو الفيديو ديالنا، واللي هو كيتعلق بالمغرب. يجلي طلاب موريتانيين كاينين في اوكرانيا. واخا الاخوان ديالي حنا كنعرفوا على ان المغرب دائما هو الحنون، دائما هو البلد اللي هو تيقوم بمساعده اي واحد اللي هو تيقصد المملكه المغربيه، ودائما بدون مقابل، دائما بدون مقابل، ودائما بدون اي جزاء ولا شكورا كيف ما تنقولوا. فغادي نشوفوا ها هو الخبر. قالت وسائل إعلام موريتانيا اليوم الاثنين على أن وزارة الخارجية الموريتانية حصلت على موافقة من نظيرتها المغربية لإجلاء الطلاب الموريتانيين العالقين في أوكرانيا، وذلك عبر الطائرات التي خصصتها السلطات المغربية لنقل الجالية المغربية المقيمة في أوكرانيا. وأفاد المختار ولد خليفة رئيس اتحاد الجاليات الموريتانية في الخارج في تصريح لوكالة أنباء الموريتانية المستقلة بأن وزارة الخارجية الموريتانية أكدت له الموافقة المغربية. وكتعلن شركة الخطوط الملكية المغربية أمس الأحد أنها خصصت بالتشاور مع السلطات المغربية رحلات جوية خاصة لصالح الجالية المغربية المقيمة في أوكرانيا والتي تتألف بشكل أساسي من الطلاب. وأوضح بلاغ توصلت به جريدة هاسبريس أنه بالنظر إلى إغلاق المجال الجوي الأوكراني ستبرمج الشركة رحلات جوية بأسعار استثنائية من البلدان المتاخمة للحدود مع أوكرانيا. وتضيف المصدر ذاته على أنه سيتم تشغيل 3 رحلات ابتداء من يوم الأربعاء 2 مارس إن شاء الله من بعد غدا، انطلاقا من بوخارست برومانيا، وبودابست اللي هي ديال هنغاريا المجر، ووارسو اللي هي فارسوفي ديال عاصمة ديال بولونيا أو بولندا، في اتجاه مطار الدار البيضاء، مشيرة إلى أنه تم تحديد سعر ثابت استثنائي لهذه الرحلات في 750 درهم شامل لجميع الرسوم. شكرا للمملكة المغربية على كل ما كتقوم به دائما، وهنا غادي نعرفوا القيمة ديال المملكة المغربية. وبالرغم على أن المشاكل حاليا كاينة فإلا وأن المغرب غادي خصات رحلات استثنائية اللي غادي تمشي كل من بوخارست العاصمة ديال رومانيا، وفارسوفي عاصمة ديال بولندا، هذا وبودابست اللي هي ديال المجر ديال هنغاريا، وموريتانيا. واش حنا نبقاو عايشين لك حياتنا كامله وانتي حاجه وحده المغرب ما غاديش يشوفها منك، ما غاديش يستافد منك؟ على ايه لكم التعليق. الامر ملي كيتعلق بالانسانيه فانا شخصيا ما تيلقى لي ما نقول، لان الانسانيه تفوق كل شيء. ولكن نتمنوا على ان الحكومه الموريتانيه تراجع الاوراق ديالها والحسابات ديالها وتعرف شكون هما الحلفاء اللي خصها تعتمد عليهم والحلفاء اللي ما عندها ما دير بهم. كان معكم الاخ ديالكم محمود، تحياتي لكم، نهاركم مبروك والسلام.